روى دندنات عربية. اهدئي يا بني، كدنا نخرج من هذا المكان الملعون. رباه، ما زالوا يطاردوننا. لا اهدئي اهدئي، لو أدركتنا هذه السعالي فإننا هالكان. أو لا أقوى على الركض فوق ذلك، فلنختبئ. اهدئي اهدئي يا بني، نحن بخير، فقط اهدئي. الحمد لله، لقد ابتعدت. سنخرج من هنا سالمين، وأعدك يا بني أن أحفظك منها ما حييت. أمة الصحراء، الأساطير على رواه. مرحبا بك يا عمرو، حللت أهلا ونزلت سهلا. والله إن قلبي يسعد بلقائك، وكأنك من صلبي. وأنا أيضا يا عماه، والله إن قلبي يسعد أكثر بمجيئي إلى هنا. ما بك يا بني؟ هل ثمة خطب في ديار بني تميم؟ لا، ليس من خطب يا عماه، قد شريت ضيعة صغيرة هناك. مباركة مباركة يا عمرو. غير أني قد زرتك لغير هذا الشأن، ففي نفسي حاجة إليك ومسألة. سل حاجتك تقضى يا بني. تعرف نسبي في بني تميم، وتعرف مكاني وشأني فيهم، وإن لك في نفسي مكانا ليس لغيرك. وحاجتي التي أسألك هي أن تكون ابنتك أمامة زوجا لي. أمامة؟ نعم، أمامة يا عماه، ما أخذ بلبي مثل بهائها في ثوب حيائها، ولا أرى سواها لي زوجا. لكن يا بني، أمامة يا عماه، أعلم كيف هي عندك وكيف تحفظها، وإنها والله عندي لبمكان فوق ذلك، فأحفظها فوق ذلك الحفظ. وإنها عندي لفي رفاهة وعز، يأتيها ما تشتهيه ولو كان في بلاد العجم. يا بني، أنت في تميم على ما تقول، وأنت مني على ما تعرف، وأنت عندي مصدق فيما قلت، غير أن أمامة لا تصلح لك زوجا. لما يا عماه؟ لأنها ترى أن مهرها يشق علي؟ والله إن لك ما تشاء، إن كان مما خلقه الله على الأرض. يا عمرو، قد أكثرت جدالي. قد شغفني حبها يا عماه. هل تقسم وتمنحني عهدك على حفظها وصونها؟ أقسم لك أن أفعل، وأمنحك عهدي على ذلك. وأنا أرضى بأن تكون أمامة زوجا لك، لكن على شرط، إذا علمته أطعتني دون سؤال عما وراء هذا الشرط. قله يا عماه، ولا أسألك عما وراءه. احفظها من البرق. البرق؟ نعم، إذا أبرقت السماء فاسترها عن البرق، فإنها إذا رأته يوما ستخسرها إلى الأبد. أوعيت؟ يا أولاد، خفضوا من صخبكم، فقد تضجرون أباكم وهو بحاجة إلى راحة. اتركيهم وصخبهم يا أمامة، فوالله إن راحتي في سماع صخبهم، بل الإنصات إليه. وأنا ما شأني عندك؟ وأية راحة أو هناء لا تكون معك يا أمامة؟ أنت حياة النفس وروح الفؤاد. زد شيئا فتصير شاعرا يا حبيب. لو صرت شاعرا أتغزل، فإنما بلغني ذلك مقلتاك. حسبك من الغزل يا قرة العين، فأولادنا حوالينا. كيف أمسيت بيومك؟ أمسيت على خير حال، بعنا الثمار إلى آخر ثمرة، وكان الربح وفيرا. لقد عرفت البركة في تجارتي وثماري مذ صرت في بيتي يا أمامة. بل أنت أخبر رجل في تميم بالتجارة،
فلا تبخس نفسك حقها من الإطراء. إنما أردت رد المديح علي، وكنت بذلك صناعا، فهذه أيضا تحسب لك. ما هذا؟ رباه، عاصفة، لا تنظري للخارج يا أمامة، لا تزيلي عنك ردائي يا أمامة، وأغمضي عينيك، أطيعيني، أغمضي عينيك. لا تراعي يا حبيبة، لا تراعي، سيسكن برقك غيره. الحمد لله. لماذا تفعل هذا كل مرة يا عمرو؟ هو ما عاهدت أباك عليه. نعم، ومثله كان يفعل أبي، ولم يطلعني على علة فعله، لكن ما كنت أراه منه زيادة في رعايتي وإمعانا في دفع الأذى عني، فكنت أقبل منه ذلك، غير أني لا أحسب شيئا يؤذيني في رؤية البرق فتكفني عنه يا حبيبي. قبلتيه من أبيك لعلة، فاقبليه مني للعلة ذاتها. أنا أيضا أزيد في رعايتك وأمعن في دفع الأذى عنك، فليكن هذا. قبلته في السابق، فاقبليه في اللاحق، وما يضرك. الهمة يا رجال، وجب علينا إتمام الحرث في يومنا. لكن يا سيدي، هذه الريح تمنعنا من نثر البذور في هذا اليوم العاصف. فليس أقل من أن نحرث الأرض؟ أحكم شد الثور إلى المحراث يا رجال، أدركوا الثور، سيكسر المحراث. أزيحوا المحراث بسرعة عن ساق عمرو. لا بأس يا سيدي، تماسك، سنشد لك على الجرح فنمنع نزفه. ساقك سليمة والحمد لله يا سيدي، وقد شددنا على النزف، وجرحك ليس بغائر. أسرعوا بالمداوي إلى سيدكم. لا أريد المداوي، فقط أبلغوا بي إلى بيتي. سيدي، أرى أن تنتظر المداوي، ستثخن في جرحك إن استعملت قدمك. اللعنة، وهذا أيضا. أمامة، أبلغوا بي إلى بيتي، أسرعوا. لا يصح لك يا سيدي، ليس لك أن تسير على قدمك فلتحملوني إذن، يجب أن تبلغوا بي إلى بيتي. هلموا يا رجال، أعينوني بحمل السيد. اللعنة! ما هذا؟ إنهم يقتلون الآن! ابتعدوا يا ملاعين! هؤلاء من الجن! أحرقوهم! يا هول ما أرى، ما هذا؟ إنها السعالي يا سيدي، تعيث قتلا في الرجال والأنعام. اعتمد علي يا سيدي، سأنأى بك عن هذا الموضع. لا، ابتعدوا عنه يا ملاعين، ابتعدوا، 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 ابتعدوا عنه، اتركوه لحاله. أمامة، لا، استري نفسك عن المرض، ابتعدي عنهم. لا بأس عليك يا عم، لا تخش علي، أوصيك بأولادنا. هيا. أمامة، أمامة، لا. عمت صباحا يا عمرو. عمت صباحا يا عم. أرى أنك أعددت عدتك للرحيل. إلى أين؟ خلف امرأتي، سأجد أمامة وأعيدها. اتبعني إلى داخل البيت يا عمرو، فلم تبرأ ساقك بعد. ترودني على المكوث وامرأتي بين وحوش الفلوات؟ عجبا لك، والله لأخرجن فلا أعود دونها. فلن تعود إذن يا عمرو، اعتني بأولادك، فمن يكون لهم لو أنهم فقدوا أباهم بعد أن فقدوا أمهم؟ أمامة لم تمت، لم تمت، اعلم هذا، إن أمامة تنتظرني حتى أرجع بها إلى أولادنا. صدقت، أمامة لم تمت، وما قلت إنها قد ماتت، ولكنها لن تعود معك يا عمرو. إلى أي شيء ترمي يا عمي؟ أفصح. لقد أخفيت عنك وعنها أمرها يا عمرو، وربما كان الأحرى أن أخبرك به حين أردتها مني إلى بيتك، غير أني ما زدت على أن ذكرت لك أمر نظرها إلى البرق، وشرطت عليك ألا تسألني فيما وراءه،
نعم، ربما كان الصواب أن أكشف لك عن هذا الأمر، ولكن إنك تعرف مكانها إذن، أليس كذلك؟ نعم، أعرف مكانها. وتحبس عني مكانها يا عمي على طول هذا؟ أين تكون أمامة؟ أخبرني. عند أهلها. أترانا في حال تلاعبني فيها يا عماه؟ لا ألعب يا عمرو، فأمامة ليست ابنتي، وهي ليست من بني جنسي وجنسك. أهي أحجية يا عم؟ اسمع يا عمرو، في فتوتي كنت أديم الترحال والتجوال في الفلوات منفردا، فضللت سبيلي ذات يوم، فإذا بي أهيم في أرض لا خبر لي بها، وحين جن الليل طرق أذني بكاء لرضيع تمزقت له نياط الفؤاد، فتتبعته، فإذا البكاء لرضيعة ملقاة في الفلاة، فحملتها فدثرتها، فطاردتني السعالي إثر ذلك، فهربت منها ولحقت بقافلة أبلغتني إلى دياري، وسميت الرضيعة أمامة، فكانت ربيبتي، لم تختلف عن ابنة لي لو كانت. ومرت الأيام وعرفت حقيقة أمرها. أية حقيقة؟ أنها سعلات يا عمرو. أمامة ليست من الإنس، إنها واحدة من السعالي، وللسعالي نواظر يضيئها البرق، فإذا نظرت أمامة إلى البرق أضاءت نواظرها، فدلت عشيرتها على موقعها منا فطلبوها. فهذا حرصي على ألا تنظر إلى البرق، وهو العهد الذي أخذته عليك وأخفيت عنك علته. ولأجل هذا هاجمتنا السعالي؟ تحسبنا قد أسرنا أمامة بعد أن اختطفناها؟ نعم يا بني، ولهذا أيضا كفت عنكم حين رحلت أمامة معهم. فزوجي التي منها أبنائي سعلاه؟ يا عمرو، إنما زوجك أمامة، تلك الفتاة التي تعرف ورأيتها ببيتي سنين عددا، وملأت عليك فؤادك، وكان لك منها البنون والبنات. يا عمرو، فلتدفن بصدرك ما عرفت، وإلا عيرتك وأولادك العرب، فقالوا إنهم أبناء السعلاه، ولن يذكروا لهم غير هذا. كنتم مع أمة الصحراء، الجزء الثالث، الأساطير. إنتاج شركة O2 ميديا. قام بأداء الأدوار محمد الخيام، ياسمين عاطف، عبد الحي محمد، عبد الرحمن الشرويدي، عزيز علي. تدقيق لغوي ياسر شعبان، إيمان حسن، فريد إبراهيم. مراجعة الجودة ياسر شعبان. تأليف محمد إسماعيل الحمادي. إدارة عمليات الإنتاج سلمى صبري. مكساج محمد طارق. أشرف على الهندسة الصوتية محمد صدقة. إخراج آسيا نابلسي.